شوفوا شايفين هي ماوس وهاد keyboard. شوفوا هذا حساب شاب صديقي اسمه حرستا، اتوقع TikToker هو تبع حركات، وانا هيك سمعت والله. كتبت بال Discord قلت بدي حساب بوبجي من حدا من الموجودين عنا، كتبت بالشات قام قال لي انا في عندي حساب، حياك الله ابو سمرة. فتحت حسابه، شوف شايفين هاي mouse و keyboard، بس طبعا ما في اي اضافات، انا ما مستخدم اي اضافات تعديل aim او كذا، لا. مين بيعرفها هي؟ بتعرفوها هي المعلومة من قبل انه في mouse و keyboard؟ اخواتي اسلس اسلس من اسلس من شو اسمه دي، لا بصح لكم الكاميرا حتى تصير وضوح اكثر. اسلس من المحاكي، يعني انت عندك 120 120 FPS ثابتين هدول. شوفوا، لا ولزيدكم من الشعر بيت مثلا اللي اللهم صل على سيدنا محمد، انا بس بضطر شو اني انزل، انا ماني مستخدم اي قطعه ثبات او شيء، بضطر اني انزل ماوس لتحت حتى يسحب ال aim، بس هي الناس للامانه عم يستخدموا عليها تثبيت aim وهيك شغلات. شوفوا شايفين هذا قدامكم، مثلا لو في حدا مكمبر في خيار بتضيف فلتر على الشاشه من داخل ال Red Magic نفسه، شايفين هذا ال Red Magic من داخله من نفسه بتضيف فيه فلتر، هذا الفلتر بتضغط مثلا هون على الشاشة، ليك شو بصير عندك. هي للناس اللي مكمبرة بالحشيش او كذا، شايفين؟